السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا في قناة منوعات مع الخواتات. فيديو اليوم ان شاء الله غيكون تاني درس في تعليم الكروشيه للمبتدئات. اليوم ان شاء الله غنشوفوا كيفاش تسدوا الجوزة وتفتحوا جوزة وغنخدموا فتحة العنق ان شاء الله. ندوز لتطبيق العمل على بركة الله. الجوزة ديالنا انا ما بغيتش كبيرة، بغيتها صغيرة بحال هاد الشكل. الا بغيتي تكبريها انت تكبريها كتبقاي تزيدي هادو جوج سلسلات اللي عندنا من هنا وهادو اللي عندنا من هنا هما اللي كيزيدوا يوسعوا. تبقاي غاده بنفس الطريقه حتى كتشوفي شحال باغا الكبر ديال الكوزه. هنا غتختلف طريقه العمل، تبعي معايا. هنا بعد ما كنرتفع بثلاثه السلسلات كنقلب العمل وسط هاد جوج اعمده، كندير جوج اعمده بهذا الشكل، كندير جوج سلسلات. هنا غنوريكم الاختلاف غيكون هنا ملي كندير جوج سلسلات ما كنخدمش تحت هاد جوج سلسلات، كنجي كنخدم فوق هاد جوج اعمده حيت غنبداو نسدو في الكوزه ديالنا. تبعي معايا. هنا كيف ما كتلاحظوا ما غنخدمش فوق هاد جوج سلسلات، غنديرو عمود فوق هاد العمود. كنجيو العمود الثاني نديرو فوق منه عمود بهذا الشكل. كنجيو لهاد جوج سلسلات كنديرو فوق منهم جوج ديال الاعمده كيف ما كتشوفوا. كنحصلوا على 4 الاعمده. كندير هنا كندير جوج سلسلات هنا كندير جوج سلسلات، كنخلي جوج اعمده، كنقص هذا العمود الاول العمود الثاني وكنخدم عمود فوق العمود الثالث. نزيد العمود الثاني. كنعتذر على هاد الشده ديال الكروشي لان هذه هي الشده اللي لقيت فيها راحتي. معظم الاخوات كيخدموا بهذه الطريقه ولكن انا ما ارتاحيتش فيها، ارتاحيت في هذه الطريقه. المهم هو الخدمه كيفاش كتكون. ونصيحه ليك الا بغيتي تخدمي اي حاجه بغيتي تخدميها بالكروشي ما تخدميش بالحرير العادي، خدمي بالحرير المبروم. الحرير المبروم كيخلي الخدمه زوينه وما كتخسرش. هنا تبعوا معايا. عندنا العمود الاول بلاتي، هنا عندنا العمود الاول العمود الثاني
الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، العاشر. عندنا 10 الأعمدة. كنديرو 2 سلسلات وكنخليو 2 أعمدة في الأخير، وكنديرو 2 أعمدة فوق 2 سلسلات، وكنديرو 2 الأعمدة فوق هاد 2 سلسلات بهذا الشكل. وكنجيو لهاد 2 أعمدة كنواصلو كنديرو فوق منهم 2 ديال الأعمدة، كل عمود فوق منه عمود. وثاني هنا غنديرو 2 سلسلات، وما غاديش نخدم في هاد 2 سلسلات، غنجي نيشان هاد العمود الاخير وغندير فيه 2 ديال الاعمده بهذا الشكل. كنرتفع ب3 سلسلات، كنقلب العمل، كندير 2 اعمده وسط هاد 2 اعمده اللي عندنا لتحت، كندير 2 سلسلات وكنجي نيشان فوق هاد الاعمده، كندير فوق منهم اعمده، العمود الاول، العمود الثاني. هنا عندنا 4 الاعمده، فوق كل عمود غادي نديرو عمود، وفوق هاد 2 سلسلات غادي نديرو 2 اعمده. غندير 2 سلسلات. هنا تاني كنطول الخيط، كندير 2 سلسلات وكنخلي 2 اعمده، عفوا كنخلي 2 اعمده وكنجي للثالث كندير عمود، كندير عمود الاول، العمود الثاني، والعمود الثالث، العمود الرابع، العمود الخامس، العمود السادس. كندير 2 سلسلات، كنخلي ديما 2 اعمده من هنا و2 من هنا. نديرو 2 سلسلات و2 اعمده فوق 2 سلسلات، وهاد 4 الاعمده كنديرو فوق منهم فوق كل واحد عمود. جوج سلسلات وكنجيو العمود الاخير وكنديرو 2 اعمده، كنرتفع ب3 سلسلات، كندير 2 اعمده، 2 سلسلات، عمود فوق العمود الاول، عمود فوق الثاني، عمود فوق الثالث،
الرابع، الخامس، السادس. فوق هاد جوج سلسلات كنديرو جوج اعمده كنحصلو على 8. كيف ما كتشوفوا ندير جوج سلسلات، كنخلي جوج ديال الاعمده وندير جوج الاعمده، العمود الاول العمود الثاني، ندير جوج سلسلات، نجي لهاد جوج سلسلات وندير جوج ديال الاعمده بهذا الشكل. هاد الاعمده اللي عندنا حتى هما غنديروا كل عمود فوق منه عمود. عدد الاعمده اللي يكون على اليسار نفس اللي كيكون على اليمين. ودائما الاعمده ديال الكوزه كيكون عدد زوجي، حتى ديال الجناب دائما كنخدموا بعدد زوجي. كنجي من الاخير كندير جوج الاعمده. الكوزه ديالنا بدات توضح، هي هذه. نعاود معكم هذا السطر. كنرتفع بثلاثه السلسلات، كنقلب العمل، كندير جوج الاعمده وسط هاد جوج الاعمده اللي لتحت، فوق هاد جوج اعمده كندير جوج سلسلات، كنجي فوق العمود الاول كندير عمود، العمود الثاني، العمود الثالث. كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح وباين، يعني ما تقوليش ما غاديش نقدر نتعلم، حتى انا في الاول ما كنتش كنعرف نخدم. هنا سالا لي الحرير، كنجرو تاني بحال هكا وكنواصل العمود، ندير جوج اعمده وسط جوج سلسلات، كندير جوج اعمده، نخلي هاد جوج اعمده اللي عندي وندير جوج اعمده فوق هاد جوج سلسلات، العمود الاول، العمود الثاني، الثالث، كنواصلوا. كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح وباين. هنا كنواصل حتى كنكمل الاعمده اللي عندي كامله، العمود الاخير، السلسله الاولى، السلسله الثانيه، كنجي لاخر عمود بين العمود الاول والثاني وكندير جوج الاعمده. هنا كيف ما كتشوفوا الكوزه ديالي تسدات، هي هذه، نتمنى تكون واضحه. الكوزه ديالي هي هذه. هنا كنسدوها، هذا المربع هذا كيكون النهايه ديال الكوزه الاولى وبدايه ديال الكوزه الثانيه. تبعوا معايا وتشوفوا كيفاش
واحد جوج ثلاثة، كنرتفع بثلاثة السلسلات، كنقلب العمل، ندير جوج أعمدة وجوج سلسلات، العمود الأول، العمود الثاني، الثالث، كنجي هنا كنخلي جوج أعمدة، كندير جوج سلسلات وكندير جوج أعمدة وسط هاد جوج سلسلات، كندير جوج سلسلات، كنخلي جوج أعمدة وكندير عمود فوق العمود الثالث، وكنكمل فوق كل عمود كندير عمود. هنا كيف ما كتشوفوا البداية ديال الغوزة الثانية، كنبقاو مواصلين، كنفتحوا غوزة، كنسدوا غوزة ونفتحوا غوزة حتى للاخير. كيف ما كتشوفوا كنبقاو مواصلين، نسدوا غوزة، نفتحوا غوزة، نسدوا غوزة ونفتحوا غوزة بحال هاد الشكل. هنا انا الفتحه ديال القندوره عندي فيها 37 سنتيم، ما غاديش نخدم 37 سنتيم كامله بحال هكا. هنا انا خدمت 32 سنتيم، وغندير 4 سنتيم في الفتحه ديال العنق، وسنتيم غنخليه للخياطه ديال الكول. كنجي هنا في اخر غوزه ما كنخدمهاش كامله، كنخدم السطر الاول، كنخدم السطر الاول والسطر الثاني. هنا كيف ما كتشوفوا معايا غنبدا الفتحه ديال العنق، ندير 4 الاعمده، جوج سلسلات، جوج اعمده، العمود الثاني، ونزيد العمود الثالث فوق هذا العمود الاول. كيجوني هنا 3 الاعمده، وهنا 3 الاعمده، جوج سلسلات، 4 اعمده. كنرتفع بثلاثه السلسلات، كنرتفع بثلاثه السلسلات وكندير عمود فوق العمود الاول، عفوا العمود الثاني، لان العمود الاول كيجي عليه 3 الارتفاع ديال 3 السلسلات كيتحسب عمود. نزيدوا العمود الثاني والعمود الثالث، وهاد السلسلات كندير فيهم حتى هما جوج ديال الاعمده. كندير جوج سلسلات، نخلي جوج اعمده وندير جوج اعمده فوق وكندير جوج اعمده فوق جوج اعمده الاخرين، جوج سلسلات وكندير جوج اعمده في الاخير. كيف ما كتشوف كنرتفع بثلاثه الاعمده، كندير جوج اعمده وسط جوج الاعمده لتحت، نفس الخدمه ديما، جوج سلسلات، جوج اعمده
عفوا جوج ديال الاعمده، وهاد جوج سلسلات كنديرو فيهم جوج ديال الاعمده. كندير جوج سلسلات، كنخلي جوج اعمده، وكنجي هنا ندير العمود الاول، العمود الثاني، والعمود الثالث بحال هاد الشكل. يكون عندي 3 الاعمده هنا، جوج سلسلات، 4 اعمده. كنرتفع ب3 السلسلات، هنا غنزيد سلسله واحده اخرى، غتشوفوا علاش. وغادي نخلي هاد جوج اعمده وندير جوج اعمده في جوج سلسلات، عمود الثاني، الثالث، الرابع، جوج سلسلات وجوج اعمده في الاخر. كنرتفع ب3 السلسلات، قلب العمل، جوج اعمده كالعاده، جوج سلسلات. هنا فاش كيسالي ليا الحرير نفس الطريقه كنمشي بها مع الخدمه كامله. ما تحتاجي تقطعي الحرير، ما والو، كتبقاي غاده بنفس العمل. العمود الاول، العمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع. كندير جوج سلسلات وكنجي لهاد الفراغ اللي هنا، كندير جوج اعمده زائد عمود فوق السلسله بحال هاد الشكل. على هاد الشكل كيف ما كتشوفوا. هنا كنبداو غاديين بنص كوزه صغيره، كملنا هذه هنا وغادي نبداو نفتحوا في الثانيه. هنا كندير 4 الاعمده، جوج سلسلات، كنجي لهاد الفراغ كندير جوج سلسلات. هنا في هذا الفراغ علاش قلت لكم كندير 4 سلسلات، حيت غادي نجيو فوق منه جوج اعمده. الا درت 3 غادي يجي مزير، يجي صغير. وكنديروا عمود فوق هاد العمود ديال السلسلات. كنبقاو مستمرين بحال هكا، حتى كنكمل العبار اللي عندي هنا. انا غندير 4 سنتيم وغنقطع الحرير ونرجع للجهه الثانيه. هنا ملي نكملوا هاد الجهه ندوز لهاد الجهه هنا، الجهه الثانيه. كنجي هنا كندخل الخيط ديالي كندخل الخيط ديالي. بالنسبه اللي ما كيعرفش
يخدم يدفن الخيط. انا غنوريكم هاد الطريقه. غديري غير عقده بحال هكا، تزيدي العقده الثانيه وتخليه حتى الاخير، وغادي يدخل مع الضرس. كنجي هنا، كنتمنى توضح الرؤيه. كيف العاده كنجي هنا وسط هاد جوج اعمده، كنرتفع بثلاثه السلسلات، كندير جوج ديال الاعمده، جوج سلسلات، عمود اول، العمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع، كندير جوج سلسلات وكنجي لهاد جوج سلسلات وكندير فيهم جوج ديال الاعمده، وكنجي لهاد العمود الاول كندير فوق منه عمود بحال هاد الشكل. كنرتفع بثلاثه السلسلات وندير عمود فوق العمود الثاني وعمود فوق العمود الثالث. كيف ما قلت لكم العمود الاول كيجي عليه الارتفاع ديال ثلاثه السلسلات، كندير جوج اعمده، جوج سلسلات، جوج الاعمده، جوج سلسلات، جوج الاعمده. كنخلي جوج اعمده، نجي العمود الثالث وكندير عمود، عمود ثاني والعمود الثالث. ارتفعوا كالعاده بثلاثه السلسلات، العمود اول، العمود الثاني، الثالث، العمود الرابع، خامس، السادس، جوج سلسلات، جوج اعمده. حتى كنوصلوا كيف ما كتشوفوا كنحصلوا على نصف كوزه. كنبقاو مواصلين بهذه الطريقه، نكملوا ونطلقوا، نكملوا الفتحه ديال العنق، وهنا كيبقى لنا فراغ فيه 4 الاعمده بهذا الشكل. ندوزو دابا نديروا ليها الضرس، واحد الضرس بسيط وسهل. كنقطعش الخيط، ما كنقطعش الحرير، كندير 3 السلسلات بهذا الشكل. كنجي هنا ملي كندير 3 السلسلات كنجي وسط هاد جوج اعمده وكندير
العمود الأول، نزيد حداه العمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع. كندير سلسلة، كنخلي هاد جوج اعمدة وكنخدم وسط هاد جوج اعمدة، كندير غرزة حشو، كنرتفع بثلاثة سلسلات وكنجي تحت هذا الضرس اللي درنا هنا. نتمنى يكون واضح. كنجي هنا وكندير 4 أعمدة، العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع. كندير سلسلة، كنخلي هاد جوج اعمدة وكنجي لهاد جوج اعمدة كندير غرزة حشو، كندير 3 سلسلات، كنجي تاني هنا وكندير 4 أعمدة. هاد الدرس كيجي ساهل وزوين، كيقول لي الدرس المتكي او درس المثلثات المائلة. 4 أعمدة، 3 سلسلات، وكنرجع لهنا كندير 4 أعمدة، تاني العمود الثالث، العمود الرابع، كندير سلسلة، كنخلي هاد جوج أعمدة وكندير غرزة حشو جوج أعمدة اللي تحت منهم، كنرتفع 3 سلسلات، كنجي هنا كندير 4 أعمدة، العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع، سلسلات، العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع، عفوا سلسلة، غرزة حشو، 3 سلسلات. كيجي بهاد الطريقة. نتلاقاو في الشكل النهائي. وهنا بعد ما كملنا العمل ديالنا درنا ليه هاد الضرس، كنحصلوا على هاد النتيجة. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي ونكملوا بقية الخدمة. شكرا على المتابعة والى اللقاء. ما تنسوناش من الاشتراك.